هاي هاد الوصفه العشاق الحامض والمغازين حتى هما. يلا نوضوا معايا. عندي هنايا 225 غرام ديال بسكوي مطحون مع نص كاس ديال الزبده مذوبه، كنخلطوهم وكنبسطوهم في الطاوه بحال هيدا. عندي هنايا لتر من الحليب مع قشور ديال الحامض كنخليوهم حتى يغلاو. من بعد عندي هنايا في كسروله اخرى واحد بيضه، 6 ديال المعالق كبار ديال السكر، 6 ديال المعالق ديال كريم باتيسير، كنخلطوهم مزيان وكنضيفوا واحد ياغورت ديال الليمون او الحامض. كنعاودو نخلطو وكنضيفوا الحليب اللي غليناه من قبل. كنخلطو مزيان كلشي فوق النار مهيله حتى كيتقل لينا الخليط، وكنضيفوه فوق البسكوي ديالنا. الطبقه الثانيه عندي نص كاس ديال الحامض، كاس ديال الماء، معلقه ديال النشا، السكر حسب الذوق، وشلون ديال الفاني. كنخلطو كلشي فوق بوطه مهيله وكنكبو على الخليط الثاني. كندخلو كلشي للثلاجه، وهذا هو الشكل النهائي ديال لا تارت ديالنا. كتجي رائعه في المذاق.